الثورة لما قالت عيش حرية عدالة اجتماعية كانت تقصد الحرية السياسية بس. وده في ذهن ناس كتير انه عايزين نظام ديمقراطي وانتخابات دورية ومش عارف حق تكوين الجمعيات والاحزاب انا رأيي انه لا. ال 25 يناير هي تعبير عن تغيير عميق حصل في البلد وفي الدنيا اكشلي، مش بس في مصر يعني كده لوحدها. وارتبط وانا تقديري ان ده مهم خالص بانه في جيل كبر قادر يشوف حاجة تانية خالص بسبب الكوميونيكيشن، الثورة اللي حصلت في الاتصالات. من اول الافلام للادب لتجارب الدول التانية. البلد ورا بلد عمالة بتعمل تعديلات في تشريعاتها عشان زواج المثليين. ايرلندا باستفتاء شعبي، بلد كاثوليكية محافظة بشكل او باخر، كل ده له تأثير على الناس في اي حتة في الدنيا، بس كمان الناس في مصر. وإذا قبلتي انه فعلا 25 يناير كان تعبير عن بروسس، عن عملية مستمرة سنوات قبلها، وعملية في مجملها تقدمية، لازم يبقى بعد الثورة رد الفعل على باب البحر غير رد الفعل على كوين بوت. انا بتهيالي هي العاملين اللي قالهم جاسر فعلا يعني الثوره والاتصالات، يعني ان الناس حاسه انها جزء من عالم اكبر يعني. وكان دي برضو رد فعل وقفنا قدامه لما الناس حطوا قوس قزح على صورهم بعد حكم بعد الاستفتاء في ايرلندا. لا، بعد حكم المحكمه الدستوريه في امريكا باجازه زواج المثليين. يعني وانه يعني ان الناس مثلا تشير صور مسيرات الاجهاض، المطالبه بتقنين الاجهاض يعني دي حاجات وقفنا قدامها، ان الناس حاسه عامه انها جزء من حركه اجتماعيه اوسع من مصر يعني. والثوره اللي هي عبرت عن مزاج جيلي مختلف، بس كمان طلعت الموضوع برضو بره شوية دايرة انه دي بس قضية حقوقية. يقول الكلام ده انه هو مش قوي صراع يعني. يعني كنت بفكر ان هي حاجة فعلا مثيرة للتأمل شوية، انه نديم وهشام مبارك هما اللي لعبوا الدور ده. بس هو المؤسسات اللي شبه النديم يمكن، واللي هي انا بحسها كمان شبه المبادرة، يعني نديم والمبادرة بينهم حاجات كتير مشتركة، منها ان هم منظمات حقوق انسان بشكل واسع، بس هم عندهم اهتمام كبير بالنسوية. فهم اللي ممكن يلعبوا الدور ده في التقاطع ما بين القضايا النسوية وقضايا الحقوق الجنسية وقضايا حقوق الانسان. ف دايما هي اظن يعني كويس انه كمان دايما في المنظمه دي اللي تعرف تعمل اللي تبني الجسر ده ما بين يعني الدوائر دي والدوائر دي، لانه وقتها زي ما جاسر بيقول حتى في جوه المنظمات النسويه كان يعني فكره مفهوم الحقوق الجنسيه مش مترسخ في الشكل اللي باين بيه دلوقتي. فبرضه ما بتهيأليش كانوا مشغولين بالقضية دي كقضية نسوية يعني. ففكرة ان في ناس راديكال جوه الحركة يقدروا يعملوا ده، ممكن تبقى يعني هي اللي بتعمل النقلة دي. مش عارفة جسر رأيي. لا يعني موافق تماما. بس كمان في صراع جيلي. وفي تقديري هو مش بس على القضايا النسوية أو القضايا المرتبطة بالمثلية الجنسية يعني. هو صراع جيلي ومنطقي جدا على يعني سبيكترم واسع جدا من القضايا. الدنيا على بعضها بيطرح فيها مفاهيم جديدة وبتتطور
بالتعريف الناس كل ما بتكبر في السن بتبقى قدرتها على تقبل افكار جديده وبتقل. يعني ناس قليله خالص اللي بتقدر طول الوقت تلاقي طاقه ومجهود انها تتعلم وتوسع رؤيتها للدنيا. ودي حاجه يعني حاجه انسانيه، يعني مش لا هو بالضروره نقد ولا لا، دي حاجه طبيعيه. النديم في ده بدرجة ما. يعني النديم هم 4 ستات الأساسيات هناك، عندهم القدرة دي بدرجة ما، إنهم لسه مستعدين يقبلوا إنهم يغيروا شوية من بلاش قناعاتهم، بس يعني يوسعوا مداركهم ويبقوا قابلين أفكار جديدة، وبالمناقشة يقبلوا حاجات. وبيدلل شوية على ده انه في المؤسسات الجديدة، لو خدنا مثلا مؤسسة حرية الفكر والتعبير، الجيل الأصغر كتير اللي هم في نص عشريناتهم، في أسئلة كتير من اللي احنا اضطرينا نعمل مجهود عشان نجاوبها، ويمكن عشان احنا عملنا المجهود ده عشان نجاوبها، هم النهارده ما بيسالوهاش. يعني دي بالنسبه لهم حاجات بديهيات. بس عشان كده انا برضو يعني قصدي يعني فاهمه وجهه نظرك، بس عشان كده انا مش حاسه ان هو صراع، او انا حاسه ان هو بيبقى في دايما ناس بس بتزق المسطره شمال شويه، وفي ناس يعني مش كل الناس تبقى متجاوبه بنفس الطريقه، بس الحركه بشكل اوسع بتتطور، يعني بتتقبل دايما افكار جديده يعني على كل المستويات يعني.